السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وفي احسن حال. رجعت لكم بقى في فيديو جديد، يا رب يعجبكم. متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم مني كل فيديو جديد انزله. اول حاجة كده، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تعالوا بقى كده نبدأ الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله. طبعا زي ما انتم شايفين، كل سنة وانتم طيبين. علقنا بقى زينة رمضان اهي. هوريكم كده انا عملت ايه في الأوضة. بصوا، علقت دي كده هنا على الباب، واللي هي مبارك عليكم الشهر. ربنا يا رب يجعله دايما كده شهر الخير والسعادة علينا. وطبعا دي عندي بقالها أكتر من 3 سنين. الشكل ده كل مرة بعلقه نفس المكان ده. هنا طبعا علقنا كده برضو فرع. بصوا، بس عشان كده شغل لكم النور. هي دي مش ستارة، هو ده أصلا المفروض ان هو فرع نور، بس احنا عملناه على أساس ان هو شكل ستارة كده. شكله جميل خالص. بصوا عامل ازاي. وطبعا هنا علقنا برضو كده، وهنا اهو علقت ده. هشغله لكم برضو دلوقتي، هيبقى شكله حلو. بس الاول تعالوا بقى ايه، نظبط الدنيا ونروق كده، عشان زي ما انتم شايفين. نسيت اقول لكم، ادي الخداديات كمان غيرتها وحطيت كده الحاجات دي. طبعا كل الحاجات دي كانت عندي، انا مش شريتش يعني حاجه جديده. الحاجات دي كلها كانت موجوده عندي قبل كده، فانا ركبتها هنا كده، وبرضو ركبت دول كده اهو. بس ايه، الدنيا يعني متكركبه عندي شويه. نبدا بقى نروق الاوضه كده ونظبطها. وعايزه افرش الحفاظات عشان كنت شايلاها غسلاها يعني بتاعه الركنه. علشان طبعا لو سبت الركنه كده هتتبهدل خالص، هي اصلا متبهدله، بس التانيين بيحافظوا عليها بصراحه. فانا هفرشهم دلوقتي واظبط الدنيا بقى كده واروقها. وعايزه طبعا اكنس الارض عشان مش نضيفه. وافرش الحافظه دي، انا كنت غسلاها ودخلتها. وابدا كده ان انا اروق الدنيا واوريكم بقى الشكل النهائي بتاع الاوضه بعد ما اخلص. هيبقى عامل ازاي. عشان بصوا، هنا في بطانية كده على الترابيزة، انا فرشت مفرش بتاع رمضان ده برضو. فهشيل البطانية دي وهحط كده ديكور يعني فانوس وحاجة. فهنشوف برضو مع بعض كده. هعمل ايه، هوريكم يعني. خليكم معايا. طبعا زي ما انتم شايفين خلاص خلصت. شايفين بقى، بصوا انا فرشت طبعا الحفاظات هنا اول حاجة اهو. ونفضت الركنة وظبطتها وحطيت كده الخداديات زي ما انتم شايفين. وهنا الكرسي. بصوا بقى، هنا عملت ديكور بسيط خالص كده. حطيت الصينية دي وحطيت عليها الفانوس ده. ودي طبلة كده مكتوب عليها رمضان كريم. شكلها حلو يعني، قلت احطها برضو كده تدي منظر. وهنا طبعا حطيت الفانوس ده وحطيت دي كانت اللعبة بتاعة جوري. أول سنة اتولدت فيها، أول رمضان يعني يجي عليها وهي مولودة. جميلة خالص ولسه محتفظة بيها لغاية دلوقتي، لسه زي ما هي اهي. بصوا كده اهي. وهنا هالكوميدينو ده برضو، ده الفانوس بتاع جوري بتاع السنة اللي فاتت. حطيت كده وحطيت عليه مفرش. احنا السنة دي ما جبناش فوانيس ولا اي حاجة. فدول الحاجات اللي عندي كانت من السنين اللي قبل كده يعني. ده حلو. بصوا بينور برضو، وبيعمل في لمبة كده. بصوا. هوريكم بقى الشكل النهائي كده. بس يا جماعة، ده كده كان الشكل النهائي بقى بتاع الأوضة اهي. قولوا لي رأيكم ايه كده في التعليقات، وايه رأيكم في الزينة اللي احنا عملناها لرمضان. فعلا الواحد بيحس برمضان كده بالفرحة لما بيجي يعلق الحاجات دي، والله العظيم يعني بتبقى جميلة جدا. وبتبقى فرحة كده من جوانا. وكمان زي ما بنزين كده من بره البيوت والحاجات بتاعتنا، نزين كمان من جوانا. يعني نخلي قلوبنا كويسة، وإن شاء الله ربنا يرزقنا إن احنا نقرأ القرآن ونصلي ونعبد ربنا. فتشجعوا كده في رمضان، وزودوا طاعاتكم. وإن شاء الله ربنا يتقبل منا ومنكم. فده كده كان منظر الأوضة. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه تاني بره. انا كده خلاص خلصت الأوضة وظبطتها وكنستها وفرشتها. فهنا تمام، الأوضة بقت عندي مية مية. تعالوا بقى اوريكم بره هنعمل ايه. تعالوا بقى شوفوا المدعكة اللي احنا فيها. خلاص فرحنا بالأوضة وخلصناها. بصوا بقى المطبخ عندي عامل ازاي. كركبة ومواعين كتير جدا من امبارح، ما غسلتهاش بصراحة عشان كنت بره.
فما لحقتش اغسلهم. فبصوا الدنيا بايظه ازاي. طبعا البوتاجاز عايز يتغسل، بصوا، والارض مش نضيفه وفيها حاجات وعايزه تتكنس. فهبدا كده معاكم واحده واحده ان انا ارتب الدنيا بتاعتي دي واظبطها، علشان انا كنت جايبه ورق للرخامه وعايزه الزقه. هوريهولكم. بصوا يا جماعه، كنت جايبه الورق ده حلو خالص، عايزه الزقه بقى على الرخامه كده هنا عشان اغير اللون بتاعها. يبقى حاجه جديده يعني على رمضان وكده. فهعمله ان شاء الله، يعني ان انا اعرف ان انا اعمله معاكم، لان انا مش عارفه هل هعرف الزقه لوحدي ولا لا، لان انا ولا مره لزقته لوحدي بصراحه. فهشوف كده، لو عرفت الزقه هلزقه، ما عرفتش هستنى مثلا لما اختي تجيلي او جوزي او كده ويمسكوا معايا ويلزقوا ونلزقوا مع بعض. فانا دلوقتي بقى اول حاجه هبدا ان انا اروق الرخامه والحاجات اللي عليها دي كلها، واخلي كل المواعين والحاجات بتاعتي في الحوض، واظبط الدنيا كلها كده، واظبط برضو البوتاجاز وامسحه، واظبط الحاجات اللي عندي دي، واشيل الحاجات اللي هنا واظبطها كده، واروق الدنيا بحيث ان ميبقاش فيه غير مواعين بس ان انا اغسلها. فهعمل كل ده وارجع لكم تاني. بصوا بقى يا جماعه، زي ما انتم شايفين كده، انا يعتبر يعني ايه ظبطت المطبخ. انا عايزه اقول لكم ان انا بقى لي اكتر من نص ساعه بحاول كده ان انا اروق واظبط الدنيا. فانا عملت ايه؟ طبعا دولت كنت حاطه فيهم حاجات يعني ما كانوش متوسخين، شطفتهم كده وحطيتهم هنا. دي بقى كميه المواعين بتاعتي كلها اهي، انا ظبطت كل الحاجات وحطيتهم هنا كده. طبعا هنا المكان ده مش هيكفي، فحطيت هنا الصينيه. طبعا انا شلت العيون بتاعت البوتاجاز اهي، وادي الحوامل بتاعته عشان كل دول هيتغسلوا دلوقتي ويتظبطوا. فانا حطيت كده الصينيه دي عشان برضو احط عليها الحاجات والمواعين والحاجات دي واظبط الدنيا. فانا دلوقتي بقى هعمل ايه؟ اغسل كميه المواعين دي، لان انا لو غسلت المواعين يعتبر كده المطبخ خلاص. فانا دلوقتي هكمل بقى واغسل المواعين دي واشطفها واظبطها وارصها هنا لغايه ما تنشف وارصها، وبعدين اغسل العيون بتاعه البوتاجاز والحوامل، وبعد كده اظبط البوتاجاز كله وامسحه. فهنشوف كده برضو مع بعض واحده واحده، وخليكم معايا. تعالوا بقى يا جماعة شوفوا اللي انا عملته كله. بصوا، انا عايزة اقول لكم انا بقالي يمكن اكتر من ساعتين جوه في المطبخ. بصوا بقى، طبعا انا خلصت المواعين ورصيتها وغسلتها وكل حاجة. بصوا بقى عملت ايه. طبعا البوتاجاز هنا شلت العيون زي ما قلت لكم ومسحته، ورحت شايلة الفرن كله، اللي هو الرف اللي هنا، وشلت كمان الرف اللي تحت، وشلت الازاز اللي هو بيتحط هنا ده، اللي هو بيبقى محطوط هنا، شلته. وظبطت بقى الدنيا من جوه ومسحته، وكمان من بره. بصوا بقى عامل ازاي، بقى بيلمع. طبعا اهي الحاجات ده اللي هو كان بيتحط تحت. بصوا ادي الرف، بس انا حطاهم الرف اللي في النص، وادي الازاز اهو. دلوقتي بقى هبدا اركب. عايزه اقول لكم ان انا ظبطت الدنيا يعني، وهنا كمان طبعا مسحت كل حاجه وظبطتها، وهنا لمعت. بصوا خليت الدنيا بتلمع، انا خليت الحوض ده في كلور. بصوا من تحت بقى بتلمع بتلمع والله العظيم. بصوا عامله ازاي، خليت الدنيا تلمع هنا. فالمهم انا كده خلصت بقى يعتبر المطبخ خلاص. فضلش بقى غير ان انا ايه، احط الحاجات بقى، العيون والبوتاجاز، عشان عايزه اشغلهم عشان اعمل الغدا وارص بقى الحاجات دي. فانا هخلص بقى كده كل الحاجات دي بسرعه سريعا كده، وارجع لكم واوريكم بقى الشكل النهائي بعد ما اكون خلصت خلاص. بصوا بقى يا جماعه، ده الشكل النهائي اهو زي ما انتم شايفين كده. خلاص خلصت الحمد لله، خلصت المطبخ كله بقى تمام ومية مية. بصوا كده تعالوا معايا. طبعا الرخامه هنا فاضيه اهي، خلصت. وادي الحوض بيلمع وبيبرق من النظافه. طبعا هنا ازاز الميه والحاجات اللي انا بستخدمها، وطقم التوابل والتوزيع والسكاكين. وادي الشكل النهائي بتاع البوتاجاز اهو زي ما انتم شايفين كده. خلصت. وطبعا هنا برضو في الفرن اوريكم، خلصت كل حاجه وبقت الحاجات كلها. بصوا بتلمع والله العظيم. بصوا هنا اهو حطيتهم. طبعا الحاجات اللي هي باينه دي ما بتطلعش، يعني هو كده انا غسلت جامد جدا ما بيطلعش. بصوا الازاز بيلمع ازاي بعد ما ركبته اهو. حتى المسكات دي انا غسلتها. فبصوا بقى ده الشكل بتاعه اهو من بعيد، فنضيف اهو جميل الحمد لله. فكده كده الحمد لله خلاص خلصت. طبعا ده فرع نور كده حطاه هنا. قولوا لي بقى رايكم ايه في التعليقات تحت. الحمد لله يعني انجزت بصراحه. البوتاجاز ده خد مني وقت كبير جدا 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 علشان اقعد انضف الحاجات اللي فيه، لان كان بقالي فتره بصراحه ما كنتش مهتميه بيه ولا كنت غسلت العيون دي. بصوا بقت بتلمع ازاي. الحمد لله يعني ان ربنا قدرني وعملتهم.
فالحمد لله كده انا تمام خلصت، وكده بقيت جاهزه بقى لاستقبال شهر رمضان. فبس كده ده كان الفيديو بقى بتاعي النهارده، يا رب كده يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس، وان شاء الله اشوفكم في فيديو تاني جديد على خير. كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم، ومع السلامه.